صلي على النبي يا قمران انت وهي في الكومنتات وتعالي نعمل غدوة خفيفة وسندوتشات خفيفة كل ولادنا بيحبوها وبيحبوا يشتروها من من المحلات من الشارع. لا احنا هنعملها بنظافة وحاجة احنا ضامنينها، علشان احنا عارفين زهقنا من اكل رمضان كله. الفيديو اللي فات عملنا بيتزا، والفيديو ده هنعمل سندوتشات الكبدة والسجق. يلا بينا نسمي الله ونصلي على الرسول، وهنعمل احلى سندوتشات كبدة والسجق ونخش يلا على طريقة التحضير على طول. انا معايا يا جماعة ربع كيلو سجق، او ازيد بسيكة كده من ربع كيلو، نزلت بيهم في الجريل بتاعي وشوحيهم. ومعايا هنا اهو برضو ربع كيلو كبدة عصافيري ومشوحاهم كده برضو على على الجريل، هنا في جريل وهنا في جريل، وشغالة على الاتنين. بص كل اللي نزل ده نزل من السجق. انا بقى هشيل السجق بتاعي اهو وخلاص كده. كتر خيرك احنا شوحناك تشويحة محترمة اهو. وفي نفس الطاسة او الجريل بتاعي بنفس الدهون اللي نزلت ديت هنعمل بقى الخلطة الرهيبة بتاعت السجق. نزلت بمعلقة توم كبيرة محترمة في قلب المادة الدهنية اللي نزلت من السجق، وشوحي شوحي شوحي كده اهو. شم الريحة بقى والفحفحة، وجيرانك هيتجننوا على الريحة. يلا يا قمرايه، شايفاكي اللي قاعده ما حطيتيش اللايك، هيعجبك طريقه السجق جدا. تعمليه لولادك في قلب السندوتشات واكنك شاريهولهم من بره، بس دي حاجه انضف من بره كمان، احنا عاملينها بايدينا في قلب البيت. وافضلي كده شوحي هنا اهو. بصي بقى هو خد اللون الغامق بتاع السجق، وانزلي بطماطم قطع مربعات كده اهو، وانزلي بيها على التومه، وشوحي برضو شويه كده اهو كده اهو اهو. وبعد ما هتشوحيها يا زوزو هتعملي ايه؟ هكون مقطعه معايا او محضره معايا فلفل سبايسي وفلفل رومي، والسبايسي ده اختياري، عايزه تحطيه حطيه، مش عايزه براحتك اهو. بس احنا بنحبه حامي. نزلت بسبايسي ونزلت بفلفل رومي على الطماطم، ورحت نازله تقلب. وهنا الكبده برضو نفس القصه، قسمت الفلفل على الجريل بتاع الكبده وعلى الجريل بتاع السجق، ونزلت هنا هو برضو بتقليب. وهنا اقلب برضو الطماطم مع التوم مع الفلفل اللي احنا حاطينه. يا زوزو مش هتحطي بصل؟ لا انا السندوتشات دي ما بتحبش البصل او مش بحط لها بصل. والسجق بتاعي قطعته قطع قطع صغيره، ورحت نازله بيه على الخضار بتاعي اللي انا رميته دوت يا جماعه. وقلبي وشوحي بقى واتفرجي على الطعم والجميل. طيب والكبده برضو هنزل فيها بمعلقه توم حلوه كده اهو مع الفلفل الرومي والسبايسي، وافضل اشوح فيها كده اهو، وشم الريحه بقى بتاعه العربيه بتاعه الكبده والسجق اللي بنشمها في الشارع، وولادنا بيتجننوا عليها، والحاجه بقت غاليه النهارده، والسندوتش بقى بشيء وشويات. لا احنا هنعمل في بيتنا وهنوفر وهندبر ونعمل حاجه نضيفه لولادنا. وهنا برضو قطعه توم نيه كده اهو، دي اللي بتدي الفحفحه بقى يا جماعه، والريحه بتبقى قمر بصراحه. ولادي كانوا يعني نايمين وصحيوا على الريحه، قالوا لي ماما ريحه جامده قوي. وبعد كده تنزلي هنا بنقطة خل، وهنا برضو هننزل بنقطة خل، وشم الريحة بقى. انا عايزاكي نقطة الخل دي بتفرق جامد مع الريحة يا جماعة، بتبقى حاجة خطيرة اقسم بالله. اهو بقلب هنا وبقلب هنا، انا حاطة على العين اللي جوه والعين اللي بره وشغالة مع الاتنين. طيب بعد كده هو هبهر بقى، احط هنا معلقة ماجي ومعلقة فلفل اسود وحبة كزبرة ناشفة، وتروحي وتحطي بقى حبة ملح صغيرين كده اهو، حبة كمون علشان تظبطي الأداء في في التتبيلة بتاعت الكبدة اهو. حبة الملح اهو، خلاص ما تكتريش في الملح عشان ما يبقاش حاجة مني. وشوحي كله في قلب بعضه وخلاص كده. انا هطفي على الكبدة عشان ما تنشفش مني. وهنزل برضو على السجق يا جماعة، حبة ماجي، وتنزلي برضو بمعلقة فلفل اسود، وتنزلي بحبة كزبرة معلقة اهو، وتنزلي بحبة كمون، وتروحي نازلة بشعرة ملح صغيرة كده علشان اصلا السجق بيبقى متحيق اهو. وقلبي كله في قلب بعضه بقى. وبصي انا مش عايزه اقول لكم الريحه كانت جايبه لاخر الشارع، حاجه كده بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. خلصت بقى وطفيت على الجريلين. وتعالوا بقى جبت فينو، وتروحي مقصقصه الفينو مفتحه بتاعك كده اهو اهو. يا قمرايه يلا يا قمرايه حطي لي اللايك بتاعي علشان والتعليق الكومنت الحلو اللي بيشجعني وبيخليني استمر معاكم. تسلموا لي. والجديده يلا معانا تفعل زر الجرس علشان يجي لها كل جديد من زوزو يا قلبي زوزو.
هنا بقى بفتح الفينو بتاعي، وبعد ما افتحه هروح حاشيه بقى السجق وحاشيه الكبده. وطبعا تزوقي لولادك الطبق كده علشان يتفتح نفسهم زي ما بيجيبوهم بتاع العربيه بالظبط. ودي حاجه احنا بنضافه عاملينها. وهنا بقى كنت رصيت لهم السندوتشات وحطيت لهم خيار وفلفل سبايسي، وجبت طبق بقى رحت مفضيه فيه كاتشب وحطي عليه مايونيز. الخلطه دي رهيبه يا جماعه. اهو كان بواقي الكيس كمان عندي. وقلبي بقى الكاتشب والمايونيز مع بعض كده اهو. واتفرجي بقى على الجمال، اللي عايز يحط في سندوتش يحط، اللي عايز يغمس كده يغمس. حاجة كده قمر. اعملي بس خلطة كده دوبيهم في قلب بعض كده اهو بس. اهو. وبس خلاص على كده. وتسيبيهم بقى مع السندوتشات. حاجة كده بسم الله ما شاء الله فاخر من الآخر. أكنك شاريها من بره بس انت عاملاها بنظافة في بيتك لولادك، حاجة ضامنينها. يلا يا قمرايا انت وهي. لايك وشير للفيديو، ولو جديدة معانا في القناة فعلي زر الجرس عشان يجيلك من زوزو كل جديد يا قلب زوزو. بالله عليكم الفيديو ما يستاهلش؟ لا يستاهل اللايكات كتير، لايكات كتير علشان الفيديو يا أكبر عدد يشوفه يا جماعة. وكلنا نجدد بقى لولادنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.